3 شغلات لو التزمت فيهم بحياتك بإذن الله حياتك راح تتغير، والله شاهد على ما أقول. هدول ال3 شغلات هم السبب إنهم يغيروا حياتي جذريا. أول شغلة يلي هي صلاة قيام الليل، ثاني شغلة يلي هو الدعاء أثناء السجود، ثالث شغلة يلي هي سورة الإنسان. صلاة قيام الليل هي من أكثر الشغلات يلي بتقرب العبد لرب، يعني بتخلي فيه صلة، غير إنه دعائك بصير مستجاب، غير إنه بصير النور بوجهك، غير إنه الرزق بيزيد عندك، غير إنه القبول بيصير فيه. والدعاء أثناء السجود هي أكثر لحظات بيكون البني آدم قريب فيها من ربه، وهي أصلا سبب من أسباب استجابة الدعاء. سورة الإنسان سورة الدهر، أي بني آدم بيلتزم فيها بإذن الله البركة تكون معاه بحياته. التزموا فيهم ال3، التزموا فيهم وما تطلعوهم من حياتكم، وبإذن الله حياتكم راح تتغير بطريقة لا توصف. لما بدك تغير حياتك بلش التغيير مع الله عز وجل وتقرب منه أكثر وأكثر. السلام عليكم.